لك هاي الكاميرا قدامك وقول لهم شكون حمزة بيبيشو، واش تقول لهم؟ هاي الكاميرا ديالك، هاي منا، اهدر معاهم. حمزة بيبيشو. الكاميرا هاي. الاسم او باين، ضربته ضربه جبته في الارض. شكون اللي ضربته ضربه هذا؟ اللي ما يتبعش بيبيشو ما يفهمش، اللي يتبع يفهم. يعني باش نوضح للمشاهد الكريم انه حمزة بيبيشو يعني كان يعني مثل الدور تلاقى مروان قروابي، انا على بالي الحكاية، ويعني مروان قروابي شافك بلي activité جابوك معاهم للسلسلة تاع بيبيشو وبيبيشا، وصنعت يعني جدل كثير على مواقع التواصل الاجتماعي. صح، سقم روحك هكذا باش يشوفوك المشاهدين هكذا باش تحكمك الكاميرا مليح، parce que انت صغير تهبط لهم هكذا ما يشوفوكش. احكي لنا على.